أحبك عوضا عن الذين خذلوك وأهملوك ووضعوا بأنامل يديك رشفة ورعشة. أحبك بإرادة البحث أو بدونها. أحبك بكامل مشاعري القلبية وقواي العقلية في تعريك من سمات الكمال ومقومات الجمال ومفردات الدلال. أحبك بما أنت عليه جملة في جميع حالاتك، بسوءاتك وبأسك وضرك وانهزاماتك وتقلباتك المزاجية. أحبك رغما عن أنوف العالمين. لن أسميك حبيبتي فالناس قد ملت تكرارها، ولن أناديك بعمري فلقد ولدت قبلك، وأرجو الله أن تعمري 1000 عام من بعدي. لن أذكرك في المجالس بحياتي، فحياتي أقل قدرا ومقاما دونك، غير أنه لا يجوز مقارنة حياة بحياة. لن أقول لك يا أنا كما يقولون ولا يفعلون، فأنا أنا وأنت أنت، فلو أنك أنا ما اكتمل نصفي ونقصي وما ارتوى عطشي وما قضيت حاجتي وما هدأ غلياني. فكما أنك غيرهن في نظري واستثناء في روحي ومعجزة في قلبي، فسأكون غيرهم معك. سأسميك مأوى وأناديك طبيبتي، وأذكرك كما الخير يذكر، وسأقول لك في كل مرة أحادثك فيها: ما جبرني أحد في العالمين سواك يا كل العالمين